مدرسة الموهوبين هي أحد المدارس التابعة إلى وزارة التربية العراقية، حيث تقوم بقبول الطلبة ممن تتوفر فيهم الشروط المناسبة ليكونوا علماء المستقبل. تأسست مدرسة الموهوبين في محافظة البصرة في العام 2007 في أحد الأراضي التابعة لمديرية تربية البصرة. يسمح للطالب من خريج الدراسة الابتدائية التقديم إلى مدرستنا بعد أن تتطابق شروط التقديم عليه. هذه الشروط موضوعة من قبل هيئة رعاية الموهوبين، واللي هي تحتوي على مجموعة من الشروط في التحصيلية لمادتي العلوم والرياضيات. بعدها يؤهل الطالب إلى اختبارات. هذه الاختبارات هي عبارة عن اختبارين: الاختبار التحريري واللي يتضمن مجموعة من الاختبارات تتعلق بمادتي أيضا الرياضيات بالتحديد والعلوم، إضافة إلى مجموعة أخرى من الاختبارات تتضمن اختبارات للذكاء واختبارات لسمات الموهوبين والتفكير الإبداعي. إن قبول الطلبة في مدرسة الموهوبين يخضع إلى عدة شروط واختبارات، حيث ما إن يتجاوز الطالب هذه الاختبارات والشروط يعد مقبولا في مدرسة الموهوبين. بعد اجتياز الاختبارات التحريرية راح يقوم مجموعة من خبراء الموجودين في هيئة رعاية الموهوبين بمقابلة الطلبة المجتازين للاختبارات التحريرية لاختبارهم من ناحية الشخصية والكفاءة ومستوى الذكاء اللي يفترض أن تتمتع به الطلبة للقبول في هذه المدرسة. يفترض للطالب أن يكون من مالكين لنسبة من الذكاء المرتفع أو العالي، واللي معروف عالميا بما يسمى بالآيكيو، واللي يأهله أن يكون أحد هذه الطلبة بجدارة ليتمكن إن شاء الله بدراسة بمستويات عالية تساعده على الارتفاع والارتقاء بمستوى الإبداع والتفكير الإبداعي إلى مستويات عالية. صراحة الاختبار كان شوي صعب، يعتمد على قدر الذكاء، وهميا يعتمد على التركيز والسرعة البديهة، خصوصا كان اختبار رياضيات. أما بقية الاختبارات فكانت على قد مستواي وقدرت أتجاوزها. مدرسة الموهوبين فشي يعني رائع جدا، لأن بها كل المستلزمات اللي يحتاجها الطالب الموهوب على مود يتقدم بالعلم ويصير عنده معلومات وفيرة. تعد مدرسة الموهوبين في محافظة البصرة أحد الصروح العلمية المميزة، حيث تضم الكثير من وسائل التعليم الحديثة من مختبرات ومكتبة كبيرة، إضافة إلى الوسائل الترفيهية الأخرى. بناية المدرسة ووجود الكثير من المختبرات فيها، مختبر الحاسوب اللي يعتبر من المختبرات النموذجية جدا، إضافة إلى مختبر الفيزياء ومختبر علوم الحياة، كما هو الحال في مختبر الكيمياء أيضا. تعتبر هذه البناية بهذه المجموعة الرائعة من المختبرات هي مثال للبيئة الدراسية الرائعة، وتتمثل أيضا ونتمثل كمدرسة بكونها جامعة أو كلية صغيرة. لكل مشروع بداية بسيطة، ولكن الارتقاء والسمو به هو اللي يساعده على الوصول إلى الطموحات اللي من أجله تم تأسيس هذا المشروع. وبالتأكيد مدرستنا اليوم وصلت إلى بدايات رائعة وارتقت بها إلى مستويات أعلى. أول شيء ضافت لي المدرسة طلاقة التكلم باللغة الإنجليزية، لأن كل المواد العلمية هنا تدرس باللغة الإنجليزية،
والحمد لله دائما يعني أكثر الكلمات الممكن أن أقدر أحكيها حاليا باللغة الإنجليزية، من غير الإثراء العلمي حيث ندرس المناهج الاعتيادية المدارس العادية مع مناهج إثرائية أخرى تأتي من هيئة رعاية الموهوبين خاصة بنا، قد تكون من مراحل متقدمة أكثر أو من الكليات والجامعات. تضم مدرسة الموهوبين في البصرة عدة مختبرات علمية، منها مختبر الفيزياء الذي يضم جميع مستلزمات التجارب العلمية الفيزيائية، وكذلك أيضا مختبر الكيمياء حيث يضم جميع الأجهزة والأدوات الكيميائية المختبرية من أجل قيام الطلبة بعمل تجاربهم بكل سهولة. وأيضا يوجد مختبر الأحياء المجهز بأحدث الأجهزة والتقنيات التي يستخدمها الطلبة في مجال علم البيولوجي. مختبرات المدرسة هي مختبرات رائعة، استطعنا ولله الحمد نحاول أن نستكمل كل متطلبات المختبرات. ساعدتنا وزارة التربية مشكورة على توفير نسبة رائعة من الأجهزة اللي ساعد الطلبة في دراستهم أولا وفي أبحاثهم ثانيا. مختبر الفيزياء اليوم يمتلك تقنيات رائعة علاوة على مختبر الكيمياء ومختبر علوم الحياة. توجد في المدرسة مكتبة علمية واسعة تضم الكثير من الكتب والمصادر العلمية العالمية يجلس فيها الطلبة في الوقت المخصص للقراءة من قبل المدرسة، يطالعون فيها من أجل تطوير معلوماتهم العلمية والثقافية. من الأماكن الرائعة في مدرستنا اليوم هي واللي نتباهى بها فعلا هي مكتبة المدرسة. اليوم مكتبتنا أصبحت مكتبة راقية جدا لما تحتويه من الكتب والمراجع والمصادر العلمية. بالتأكيد بالوقت اللي بدأ العالم يتجه إلى الإلكترونيات، احنا حبذنا أن يكون عندنا جانبين، الجانب الورقي والجانب الإلكتروني. الجانب الورقي اليوم احتوى الكثير من الكتب والمراجع اللي يستفيد من عندها طلابنا في كثير من دراستهم أو بحوثهم العلمية، وبدل ما يكون عندنا عدد قليل من الكتب ساعدنا مع كثير من المنظمات في سبيل، وأيضا مع جامعة البصرة في سبيل توفير كمية رائعة من الكتب البحثية والعلمية اللي تعتبر مراجع للطلبة يمكنهم أن يستفادون من عندها في بحوث. ليس فقط هذا، أيضا عملنا على إنشاء جانب آخر ومهم جدا يواكب التطور الحضاري والعلمي اللي موجود حاليا، ألا وهو المكتبة الإلكترونية. وفعلا لاحظنا أنه الطالب لجوءه إلى المكتبة الإلكترونية اليوم بات فد شيء أو متطلب ضروري جدا في حياته. بالتعاون مع جامعة البصرة اليوم استطعنا أن نحصل على الكثير من رسائل الماجستير إضافة إلى أطاريح الدكتوراه للسادة الأفاضل التدريسيين في جامعة البصرة، واللي احتوت الكثير من المعلومات اللي ساعدت الطلبة برفدهم بالكثير من المعلومات البحثية والمعلوماتية. كذلك موجود اليوم بالمكتبة الإلكترونية الكثير من الكتب الإلكترونية اللي ساندت الكتب الورقية بتوفير كمية رائعة من المراجع العلمية والإلكترونية. يوجد في المدرسة أيضا ورشة تتوفر فيها جميع المستلزمات والعدد من أجل أن يقوم الطلبة بتنفيذ أفكارهم واختراعاتهم التي تصب في مصلحة تطوير المستوى العلمي والصناعي في العراق. لم نكتفي بهذا فقط، البحث اليوم أصبح أساس في المدرسة، الطالب عليه أن يكون نواة للبحث المستقبلي. لذلك آلينا على أنفسنا أن نحول أحد القاعات أو الصفوف إلى ورشة للعمل الفني، العمل التقني. هذه الورشة يتم تصنيع الأعمال أو البحوث أو الأجهزة وكذلك الدوائر الكهربائية من قبل الطلبة وبمساعدة مسؤول الورشة إضافة إلى الأساتذة المشرفين على البحوث. بهذا العمل استطعنا أن نحتوي على نوع من التكامل في العمل البحثي في المدرسة. لا ننسى أيضا الجانب الفني لدى الطلبة الموهوبين، فهم أيضا كباقي البشر، من الله عليهم إلى جانب موهبتهم العلمية وقدرتهم العقلية أيضا بمواهب فنية، لذا توفر لهم مرسم ليقوموا بمزاولة أعمالهم الفنية. لاحظنا أنه طلبتنا الموهوبين يمتلكون أيضا مواهب أخرى غير المواهب العلمية، فلاحظنا أنهم من خلال الدروس الفنية أنهم يمتلكون موهبة الفن، وبمساعدة إنسانة فاضلة من حملة الماجستير
استطاعوا اليوم أن يقومون بأعمال فنية رائعة جدا، وهذا ما يميز أيضا طلبتنا الموهوبين. وتوجد أيضا في مدرسة الموهوبين قاعة رياضية، وأيضا ملاعب لكرة القدم والسلة والطائرة، بالإضافة إلى طاولات لكرة المنضدة. أيضا تمتلك المدرسة ساحة لكرة القدم وكرة السلة والطائرة. هذه الساحة الرياضية قد تكون بسيطة وليست بالمستوى اللي يجب أن تكون عليه، لكن بالتأكيد هي اليوم لبت احتياجات الطلبة أثناء وجودهم في درس التربية الرياضية. مؤكد أنه للتربية الرياضية والتربية الفنية اليوم تأثير إيجابي على نفسية الطالب وعلى شغل حيز كبير من شخصيته وتفاعله خلال حياته اليومية. تحتوي المدرسة على ملعب خارجي وقاعة داخلية. الملعب الخارجي المفتوح مخصص للعبة خماسي كرة القدم وكرة السلة وكرة الطائرة. أما القاعة الداخلية فتحتوي على أجهزة مشي حركي وحصان وقفاز ومتوازي عدد 2 ومنضدة عدد 2. فقد أقامت مديرية النشاط الرياضي لتربية البصرة بطولة ألعاب المدارس لهذا العام، وكان لمدرسة الموهوبين الدور الكبير في هذه البطولة. فرغم قلة عدد طلبة المدرسة حيث حققنا مراكز متقدمة في هذه البطولة، فحصلنا على المركز الأول في لعبة خماسي كرة القدم بنات المرحلة الإعدادية، وكذلك المركز الأول في لعبة كرة الطاولة، والمركز الثالث المرحلة الإعدادية بنات. اسمي فاطمة رافد، المرحلة الأولى. من إنجازاتي بهاي السنة شاركنا ببطولة المنضدة المرحلة المتوسطة، وبفضل الله ومن ثم الكادر التدريبي حظيت بالمركز الثاني ببطولة المنضدة. شارك طلبة مدرسة الموهوبين في الكثير من المسابقات المحلية والدولية على مستوى مدارس الموهوبين، وقد حققوا نتائج مبهرة وحصلوا على مراكز متقدمة. طبعا من الاشياء اللي توفرها مدرستنا للطلاب انه بيها فاسيلتيز عن البحوث والمشاريع اللي نسويها. مثلا احد البحوث اللي سويناها بمختبرات المدرسه وبالتعاون طبعا مع مختبرات جامعه البصره. سوينا مضاد حيوي جديد مشتق من الاموكسيسيلين، وبعدين شفنا فعاليته بيولوجيه. هذا البحث رحنا به للمؤتمر العربي للموهوبين بالجزائر، جمهورية الجزائر. كانوا حاضرين هواي من الدول العربية. العراق كان متميز لأنه كانت مدارس الموهوبين بالعراق متميزة عن بقية مدارس الموهوبين بقية الدول العربية، والبحوث اللي قدمناها لاقت استحسان الموجودين هناك. منذ دخول الطلبة إلى مدرسة الموهوبين فهم يعدون علماء المستقبل، لذا يتم تدريبهم بشكل احترافي جدا لإعداد البحوث العلمية وقدرتهم على طرح أفكارهم، حيث تتوفر لهم قاعة خاصة لعرض مشاريعهم وطرحها على الأساتذة وسط حضور زملائهم وأساتذتهم. وفرنا أيضا للطالب قاعة خاصة للسيمينارات. بهذه القاعة يستطيع الطالب أن يلقي البحث الخاص به ويتدرب على إلقائه بالطريقة العلمية والصحيحة أمام طلبته أولا وأيضا أمام أساتذته. طبعا علينا على أنفسنا من 4 سنوات أنه نحاول أن نخلي طالبنا ليس هو طالب فقط طالب للدراسة فقط لا غير. عززنا الجانب الدراسي أيضا بأمر مهم جدا ألا وهو الجانب البحثي. اليوم الطالب يعد في هذه المدرسة اللي أعتبرها هي مدرسة لصناعة الموهبة، يعد من السنة الأولى إعداد لنواة للباحث المستقبلي، حيث قام طلبتنا بكثير من البحوث. البعض من أنها استطعنا بالمشاركة بمؤتمرات خارج حدود العراق. كذلك هذه البحوث تضمنت مجموعة تمس واقعنا واحتياجاتنا الحقيقية. من هذه البحوث هي ما يمكن أن يوصل إلى بحوث خاصة بالطاقة البديلة، كأن الاعتماد على الطاقة الشمسية. في كثير من البحوث اللي اعتمدها الطلبة مثلا تنقية المياه،
تسخين المياه، تدفئة وتبريد المساكن، أيضا تحويل طاقة الرياح من خلال الأجهزة المصنوعة مصنعة في المدرسة إلى من طاقة حركية إلى طاقة ميكانيكية وبالتالي إلى كهربائية حتى نوفر الكهرباء. إضافة إلى هذا كثير من التوجهات في بدايات حقيقية لصناعة أو البدء بالعمل بالروبوتات. كل هذه البحوث اليوم آلينا على أنفسنا في هذه المدرسة أن تكون هي التوجهات الحقيقية حتى نواكب الحدث العالمي ونواكب التطور اللي قاعد يعمل به جميع دول العالم. مدرسة الموهوبين ضافت لنا شغلة مهمة جدا اللي هي بشغلة البحوث العلمية، ان الطالب يقدر يشتغل بيده على بحث، يروح للمختبر ياخذ مفتاح المختبر اذا عنده بحث، ياخذ مفتاح المختبر يروح يدخل ياخذ مثلا اذا عنده بحث كيمياء، صار مختبر كيمياء، احياء، فيزياء، كلها متوفرات ومتوفرة اجهزة حديثة ومواد واساتذة ومساعدين مختبرات حتى يساعدونا بالبحث بحيث يوصل الفد نتيجة، بحيث لمن يوصل للكلية هو ما راح ياخذ سنة او سنتين يتعلم شلون اشتغل على البحث العلمي، هو اصلا هاي عنده القدرات وعنده افكار ثابته بحيث يعني شلون قطع شوط كامل بهاي المدرسه. نتمنى على جميع المسؤولين بدءا برئاسه الوزراء الى وزاره التربيه الى جميع الوزارات الى الحكومه المحليه في محافظتنا محافظه البصره ان يكونوا حقيقه هم الداعمين لهذا المشروع، مشروع مدارس الموهوبين. اليوم احنا ثروات البلدان كلها معتمده على الانسان بالتاكيد، ولا ننسى أبداً أنه ما تقوم عليه البلدان هي الثروات البشرية وليس الثروات اللي موجودة داخل أو على الأرض. ما يحرك هاي الثروات إلا ثروة بشرية تمتلك عقول، تمتلك التخطيط، تمتلك الإرادة، تمتلك الطموح. ثروتنا أولادنا.